عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم la deuxième vidéo sur votre chaîne Eco-Commerce ودائما في le module de l'entreprise et son environnement. اليوم كيف ما كيبان لكم في العنوان غادي نشوفوا le chapitre 3 اللي هو la classification de l'entreprise. في العنوان كيبان لنا دو تيرم، يعني قبل ما ندخلوا ونتعمقوا في لي مو تكنيك وفي لي تيرم نعرفوا اولا العنوان. إلا فهمناه غادي يسهل لنا نفهموا الدرس. دونك عندنا لا كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز. لونتربريز كنا شفناها في الفيديو السابق اللي فيه لو شابيتر 1 و لو شابيتر 2، وشفنا بان الشركه او لونتربريز هي وحده انتاجيه ديال جوج د الحوايج، يا اما كتعطيني منتوج او خدمه مقابل مقابل واحد الربح مادي وارضاء الزبناء. دونك هذه هي لا غلوباليتي ديال لونتربريز اللي كنا شرحنا فيها لا برودكسيون، لا ريبارتيسيون، لونتربريز اي لو سوسيال، يعني شفنا بزاف ديال لي تيرم. اليوم عندنا لا كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز. لونتربريز فاهمينها. شنو هي لا كلاسيفيكاسيون؟ لا كلاسيفيكاسيون بالمعنى الحرفي هي التصنيف، ولكن بالمعنى ديال المفهوم هو التأطير، يعني تأطير واحد الشركة وفق واحد المعايير. هذوك المعايير هما اللي غادي نعرفوهم وغادي نشوفوهم دابا. اولا عندي لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور ايكونوميك، يعني تصنيف وفق الطبيعه الاقتصاديه للشركه. فيها لا كلاسيفيكاسيون سيكتوريال كنعنيو بها لي سيكتور، يعني كاين لو سيكتور بريمير سكوندير و تيرسيير، هما اللي غادي نشوفو ان شاء الله وغادي نشرحوهم مزيان. وكاين لا كلاسيفيكاسيون سولون لو تيب دوبيراسيون اكومبلي، يعني وفق العمليات المنجزه. وكاين لا كلاسيفيكاسيون سولون لا برانش داكتيفيتي، يعني هنا كندويو على طبيعه النشاط. ومن بعد عندنا لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ديمونسيون، اي التصنيف او التأطير وفق الحجم. باش كنعرفوا الحجم؟ بلو شيفر دافير، بلو نومبر دو بيرسونيل او سان دو لونتربريز اي اوسي لا فالور اجوتي. هادشي باش كنديستينغيو ما بين شركه لشركه. وعندي في لا كلاسيفيكاسيون جوريديك اللي كتعني التصنيف القانوني، يعني خصني نعرف الشركه الطبيعه ديالها القانونيه. كاين ثلاثه ديال الانواع. كاين لونتربريز بوبليك اي شركه عموميه، وغادي نعرفوا الانواع وغادي نعرفوا الشروحات ديالها. وكاين لونتربريز بريفي اي الشركه الخاصه. وكاين الشركه اللي سيمي بوبليك، بمعنى اي انها نصف عموميه ونصف خاصه، يعني عموميه ولكن معها دي انفستيسور او بيان دي مستثمرين من القطاع الخاص. دابا ندوزو لاول حاجه اللي هي لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور ايكونوميك، واللي فيها لا كلاسيفيكاسيون سيكتوريال. كيف ما قلنا قبيله بان لا كلاسيفيكاسيون سيكتوريال la classification sectorielle فيها 3 ديال لي سيكتور. لو بروميير سيكتور اللي هو كيتسمى لو سيكتور بريمير، و لو دوزيام سيكتور اللي هو لو سيكتور سكوندير، و لو تروازيام سيكتور اللي هو لو سيكتور تيرسيير. ولكن شنو هو لو سيكتور بريمير؟ لو سيكتور بريمير هي الشركه اللي كتبيع واحد المنتوج اللي غير مصنع. بمعنى يعني كندويو هنا على شركات ديال الزراعه، شركات ديال الصيد. بمعنى اخر هي الشركات اللي كتبيع ليا منتوج كيتسمى اون فرونسي، خصكم تعرفوا لي مو تكنيك، كيتسمى ان برودوي نون فيني، يعني غير منتهي الانتاج، يعني باقي ما سالاش في الدوره ديال الانتاج ديالو. دونك هنا كندويو على لو سيكتور بريمير، يعني شركات اللي كيبيعوا واحد المنتوجات اللي ممكن تشريهم شركات اخرى وتعاود تصنعهم. هنا كندويو على سيكتور بريمير، يعني الشركات اللي كتنتمي لو سيكتور بريمير. الوغ لو سيكتور سكوندير هما الشركات اللي كيشريو المواد الخام وكيحولوهم المنتوجات او دي برودوي فيني. وهنا عندنا لونتربريز كي ترانسفورم دي ماتيير بروميير اون برودوي. وعندنا لو سيكتور تيرسيير اللي هو لي زونتربريز دو سيرفيس. شنو هما لي زونتربريز دو سيرفيس؟ كنت شرحت في الفيديو السابق، ولكن ما فيها باس نذكركم عاوتاني ان لي زونتربريز دو سيرفيس هما الشركات الخدماتيه اللي كتبيع ليا خدمه. باغ اكزومبل ان شوفور دو طاكسي كنخلصو، واش باع ليا شي حاجه ديتها معايا للدار؟ نو. شنو دار؟ وصلني. دونك هذيك وصلني شنو كتعني؟ يعني خدمه، يعني ان سيرفيس، يعني كنشري شي حاجه اللي ما كتكونش
ملموسة. هنا كندويو على لو سيكتور تيرسيير، وكاين اوسي في لو سيكتور تيرسيير كاين حتى لي زونتربريز فينانسيير. بمعنى لي زونتربريز فينانسيير يعني هنا كندويو على لي بنك. دونك كنظن واضحه. لو سيكتور بريمير هما الشركات اللي كيبيعوا دي برودوي نون فيني او منتوجات غير مصنعه واللي ممكن تعاود تصنع. وكاين لو سيكتور سكوندير هما الشركات اللي كيشريو مواد خام وكيعاودوا يصنعوهم وكيبيعوهم كيوجدوهم ليا كمنتوجات اللي منتهيه التصنيع، يعني دي برودوي فيني. وكاين لو سيكتور تيرسيير اللي هو فيه الشركات الخدماتيه والشركات الماليه، اللي قلنا الشركات الماليه هما البنكيه. دابا غادي نشوفوا لو دوزيام دي بوين اللي هو لا كلاسيفيكاسيون بار تيب دوبيراسيون، يعني التصنيف وفق نوع العمليات. لو تيب دوبيراسيون ماشي بار اوبيراسيون، بار تيب دوبيراسيون، يعني كاين بزاف ديال لي تيب. في لي تيب خصكم تعقلوا على خمسه، وانا خصكم تعقلوا على خمسه، ولكن نتوما من خلال الاطار ديال النص اللي غيكون محطوط في ليكزامان دو باساج و بيان في الامتحانات اللي غادي دوزو غادي تفهموا واش ديك الشركه سوا كدير لا برودكسيون ou c'est une opération commerciale ou opération de service ou opération financière ou opération agricole. كيفاش opération de production هي عمليه ديال الانتاج. هنا كندويو على شركات صناعيه اللي كنسميوهم لي زونتربريز اندستريال. عقلوا عليها مزيان، هذا لو تيرم غيتعاود بزاف عندكم في لي زيكزامان وفي داكشي. دونك هنا كندويو على لو بروميير دي بوين. دابا غادي ندوزو للثاني اللي هو لوبيراسيون كوميرسيال، اي العمليه التجاريه. وهما لي زونتربريز كوميرسيال بحالاش بحال لي زيبر مارشي، بحال لي غروند سورفاس، يعني ما كيصنعوش وانما كيشريو وكيعاودوا يبيعوا. هادو هما اللي كيتسموا لي زوبيراسيون كوميرسيال اللي كيديروهم دي زونتربريز كوميرسيال. وكاين لوبيراسيون دو سيرفيس، اي عمليه خدماتيه اللي كديرهم الشركات ديال لي بريستاسيون سيرفيس بحال لي زاسيورونس مثلا. وكاين لي زوبيراسيون فينانسيير، لي زوبيراسيون اي العمليات الماليه اللي كتقوم بهم في الغالب هما الابناك. وكاين لي زوبيراسيون داغريكول اي العمليات الفلاحيه واللي كتقوم بهم شركات فلاحيه. دونك كنظن بان لا كلاسيفيكاسيون بار تيب دوبيراسيون واضحه. دابا غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون بار برانش داكتيفيتي. كيفاش برانش داكتيفيتي؟ لا برانش داكتيفيتي هو نوع النشاط، يعني كنشوفوا هذيك الشركه نوع النشاط اللي كدير، ماشي لوبيراسيون وماشي لو سيكتور. كنشوفوا نوع النشاط، واش مثلا هي كدير لاندستري وكتصاوب مثلا لا ميكانيك، واش كتصاوب يعني كنت بلو بروفونديمون، يعني لا برانش داكتيفيتي ماشي لو سيكتور، يعني بلو بروفونديمون. لو سيكتور سي بلو غلوبال، يعني واحد النظره من بعد. ولكن ملي كنقولوا لا برانش داكتيفيتي او بيان لو برانش داكتيفيتي، لا برانش داكتيفيتي يعني هنا كندويو على نوع النشاط اللي كتقوم به الشركه. وكاينه واحد النقطه مهمه اللي خصنا نعقلوا عليها مزيان، اللي هي on compare on compare les entreprises qui font le même type d'opération. يعني الا بغينا نقارنوا جوج شركات خصنا نقارنوا ما بين واحد جوج شركات اللي كيديروا نفس نوع العمليات، نفس نوع العمليات. كنظن واضحه. يعني باغ اكزومبل عندي واحد لونتربريز كوميرسيال ما يمكنش نقارنها بانتربريز فينانسيير. علاش؟ حيت ما كيديروش نفس العمليه، نفس العمليه التجاريه. ما كيديروش مثلا واحد كيبيع، واحد خدام في الفينانس في المال. دونك هنا كاين واحد الفرق، ما يمكنش نقارن بيناتهم. خاص يكونوا كيديروا لو ميم تيب دوبيراسيون، تكون اون اوبيراسيون كوميرسيال كديرها هاد الشركه وتكون حتى الاخرى كدير اون اوبيراسيون كوميرسيال، تما كنقدر ندير لا كومباريزون. دونك كنظن بان لا كلاسيفيكاسيون بار برانش داكتيفيتي كيف ما قلت لكم هي واحد النظره تقريبيه اكثر من لو سيكتور. لو سيكتور سي بلو هو بلو غلوبال. ودابا غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون سولون لو شيفر دافير. هنا كنهضروا على لا ديمونسيون، لا كلاسيفيكاسيون سولون لو شيفر دافير. هنا كنهضروا على الديمونسيون، يعني لا ديمونسيون يعني حجم الشركه. يعني شنو هو لو شيفر دافير؟ قبل ما نكملوا الشرح ديالنا، لو شيفر دافير هو سي لو فوليوم دو ترانزاكسيون دو لونتربريز. شنو هو فوليوم دو ترانزاكسيون دو لونتربريز؟ هو حجم التعاملات التجاريه. بمعنى اخر انا غادي نعطيكم الفكره العامه ديال لو شيفر دافير. هو سي لو كابيتال في الحقيقه، راه ماشي هو لو فوليوم دو ترانزاكسيون شحال دخلات وشحال خرجات. راه هو لو شيفر دافير، راه هو داك راس المال، هو لو كابيتال ديال الشركه كامل.
دونك هذا هو بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون سولون لو شيفر دافير. خصنا نعرفوا لو شيفر دافير ديال ديك الشركه وكنقدروا نكلاسيوها. وكاين عاوتاني لا كلاسيفيكاسيون سولون لو نومبر دو بيرسونيل. هنا كنهضروا اوسي على لا ديمونسيون ولكن دون فاصون بلو بريسيز. كيفاش؟ يعني اون بيتيت انتربريز ممكن كيكونوا فيها من واحد حتى ل 10 ديال العمال. الا كانوا فيها من واحد حتى ل 10 ديال العمال كنسميوها اون بيتيت انتربريز. اون انتربريز موين الا كانوا فيها من 10 حتى ل 100. يعني عندي واحد الشركه متوسطه الا كانوا فيها من 10 حتى ل 100 كنسميها شركه متوسطه. والا كانوا فيها 500 عامل فما اكثر يعني هنا كندويو على شركه كبيره. يعني كنقولوا اون فرونسي اون تيرم ديال لونتربريز سون انفيرونمون يعني كنقولوا اون غراند انتربريز. دابا غنجيو لا كلاسيفيكاسيون بار فالور اجوتي. هنا عندي واحد العلاقه باش كنحسب لا فالور اجوتي. دونك في ا كتساوي لا برودكسيون اي الانتاج ناقص لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هي الاستهلاك الداخلي للشركه. يعني الاستهلاك الداخلي يعني لي ماشين يعني الالكتريسيتي كنشوف منه لا برودكسيون شحال كنتج ولا كونسوماسيون انترميديير شحال كنستهلك داخل الشركه. هنا كيعطيوني لا فالور اجوتي يعني القيمه المضافه. دابا غندوزو لواحد الجزء اللي هو مهم بزاف واللي هي لا كلاسيفيكاسيون جوريديك. كلاسيفيكاسيون جوريديك كما قلت لكم في الاول في السومير هي هو التصنيف القانوني. يعني التصنيف القانوني يعني الاطار القانوني للشركه. واش هي شركه عموميه واش شركه ديال خاصه او شركه اللي عموميه ومتداخلين معها القطاع الخاص اللي كنسميوهم اون انتربريز سيمي بوبليك. ملي غنجيو ندويو على اون انتربريز بوبليك على من كندويو على لي زونتربريز ناسيونال. يعني واحد الشركات وطنيه كينتميو للدوله ديال الدوله. يعني ليطا ديتيان لا توتاليتي دو كابيتال. يعني الدوله كتحكم في الراس مال كاملا. هنا كتسمى اون انتربريز اون انتربريز عفوا بوبليك. وإلا كانت عندي اون انتربريز سيمي بوبليك شنو كتعني؟ يعني لي كاركتيرستيك ديالها هما انها كتكون كونترولي بار لي بوفوار بوبليك. يعني السلطات اللي كيديروا عليها المراقبه وكيديروا عليها لا ريغلومونطاسيون و لي بيرسون بريفي كي بارتيسيبو فينانسمون. وعندي ناس من القطاع الخاص كيشاركوا في التمويل. يعني كيمولوا مع الدوله. يعني حتى هما كيدخلوا بواحد راس المال وكتسمى اون انتربريز سيمي بوبليك. غنعطيكم امثله في المغرب مثلا بحال مثلا مارسا ماروك كوزومار او سي بي. هادو دي انتربريز سيمي بوبليك يعني هما ديال الدوله ولكن كاين الناس من القطاع الخاص اللي داخلين بتمويلات بدي فينانسمون. دونك هنا كيتسموا دي انتربريز سيمي بوبليك. وكاين لي زونتربريز بريفي اللي هما فيهم دو تيب. كاين لي زونتربريز اندستريال وكاين لي سوسيتير. لي زونتربريز اندستريال يعني الشركات الصناعيه الخاصه كتنتمي لمجموعه من الافراد او تقدر تكون تنتمي غير لفرد واحد اللي كيضمن التسيير لهذيك الشركه. دونك كنظن واضحه. يعني شركه خاصه شركه صناعيه خاصه ممكن يتحكم فيها شخص واحد او اكثر وهو اللي غادي يسهر على التسيير ديال ديك الشركه. عفوا مره اخرى. دابا غادي ندوزو لي زونتربريز بريفي سوسيتي. كيفاش سوسيتي او بيان سوسيتير؟ سوسيتير يعني سوسيتي دو بيرسون يعني سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. وكاين لي سوسيتي دو كابيتو. هادو ثلاثه ديال الانواع. كنظن في لي موديول ديالكم ما كيسولوكمش عليهم بزاف. يعني سي بلو بروفون على انكم تعرفوا لي تيب وتعرفوا بلو بروفونديمون هاد لي تيرم هادو. كنظن حتى لهنا سي زعما مزيان. دابا ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله